هو هذا. اي. نضحك، ضوجه، وين نروح؟ اقول لك منين ما تبوع سبح، شنو الفيلم؟ حابس واحجار. هسه لا يريد يعامل على السبحة يعامل عليهم كلهن؟ هو احنا هسه راح نتعب الزلمة، راح نعامل عليه بس هذا حجم. طب طب. سد الباب، سد الباب وياك، سد الباب، خاف يقتلنا، خاف ايش يصير. لا احنا ما نريد واحد ويانا، نريد ناخذ راحتنا، ما نريد واحد ويانا. السلام عليكم عمي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كان ما يرد السلام. وعليكم السلام، الله بالخير. الله بالخير عمي، الله بالخير. شلونك يا مرحبا، شلونكم زينين؟ والله والدي من قرا الفاتحة. لك شنو يعني شلون الحجي؟ شنو السبح والمحابس شنو؟ كله جديد. هذا سبح الماني. هذا هنا لاول مرة بمحافظة ميسان. حلو. فتحنا هذا المحل، هو جملة، سعر الجملة يعني ارخص من بغداد ومن باقي المحافظات. هاي بس عندنا بالعماره. بس بالعماره، بكان ما تروح لبغداد وينطونك هاي السبحة، هاي الحلوات، يعني هاي السبح اللي هسه هاي عندنا بجملة؟ هاي عندي من عندها جملة. هسه هاي كل خمسة بيش. كل خمسة ب 50,000، الوحدة ب 10,000 دينار، تشويها شرط. ببلاش. تشوي، وشيء ثاني شعواط، تشتري شعواط مال سندرس الماني. هسه هاي الوحدة بيش يبيعونها بالمحل؟ يبيعونها هناك ب 25، ب 20، 30. انا ابيعها ب 10. بغداد تباع بالنجف 15، 20,000 هاي. هي كركوشتها. هي كركوشتها. عندك هاي النوعية الثانية. هاي كركوشه كيمون، سندلوس، انواع الالوان، هذا كل خمسة ب 75,000. كل خمسة. كل خمسة هي، وبالاضافة لهاي الكركوشه مالتها شوية، والوان، اشكال الالوان، شوفوا الالوان مالتها. لا حلوة. شرط يعني تشوي والشعواط، احنا نسميه شعواط، تشوي شعواط. تمها. حلو. بالاضافة عندنا احجار همينه كريمة. مش عندك بعد من عندي هذا نارجين. حلو. وعندي عاج. حلو. وعندي زعفران موجود. بالاضافة الى السندلوس الالماني، بالاضافة الى الضوئيات، بالاضافة الى العاج. هذا هم تبيع منه جملة لو هذا؟ اي هم جملة موجودة، جملة موجودة عندي جملة. اي سندلوس نجفي هم عندي جملة. الله يرزقكم ان شاء الله، الله يرزقكم. اقول هذا اللي يجي من الحج ياخذ له وجبة منك. بالاضافة هاي محابس مال جوامع وحسينيات، هاي الدرزن ب 5000 دينار، يعني اذا واحد عنده ميت ينطيه مثلا الميت ماله ثواب يلفه بالجامع، 12 سبحه ب 5000 دينار. حلو. هاي موجودة انواع السبح اللي موجودات هنا. عندي احجار كريمة. هم عندك معاي؟ اي محاب اشكال انواع الاحجار الكريمة بالاخص. عندي يعني مثلا عندي اوبال، عندي مثلا هاي النوعية ياقوت، كيكة هاي شنو؟ زمرد، محمد والي محمد. عندي بالاضافة هاي الاحجار اللي نوادر الاوبال والفيروزي. اوبال كانك مختص بالاوبال. اي مختص الاوبال، الياقوت، بالاضافة للزمرد، يعني اختصاص بهن شوي، عندي خبره قوية بهن. يعني انت الوحيد بالعماره. اي يعني مختص به اختصاص مو طبيعي. حلو حلو. عندك ياقوت، عندي بقريات. حلو حلو جميل. عندي احجار يعني مو طبيعي. نعم. اشكال احجار. شنو هاي الاحجار مالتك يا عمي؟ بعد عندك حجي والله طلع لنا، انت كل شيء طلع حجي، كل شيء طلع. عندي فيروزي. فيروزي هذا قديم؟ قديم اي اصلي. ما شاء الله. بالاضافة عندي احجار همينه ما جايبها بعد بالبيت، هواي احجار كلش يعني ما شاء الله توفر عندي هناك. ما شاء الله. كلام بس. بس انت اسعارك شلون الحجي؟ اسعاري يعني ارخص من بغداد ومن السوق مال المحافظة مال انت جملة؟ هي جملة ومفرد. لا جملة؟ هسه بالمحافظ هم جملة ومفرد؟ هم جملة ومفرد، الجملة بيع جملة، يعني الجملة بسعر بغداد اذا يريد اقل من سعر بغداد، يريد بكراوي يروح ويرجع، فهنا موجودة. بالاضافة اللي يريد مثلا يعرف برجه، همينه يا حجر يناسبه ما طلعنا له. شنو بالابراج هنا؟ قوي؟ اي قوي ان شاء الله قوي. برج ابن يا عمام. انت تصنف على غير هو يسولف على الابراج. زين احجار كريمة عندك؟ عندي اشكال. شو عندي بالفسكو موجود عندي. حسب الطلب. اي عندي خبره بهم طويلة. الحجر شنو والخرز شنو؟ لا الخرز هذا يختص بالمحل. اي الخرز هذا اللي يستعملونه العطف وسليماني وما اشبه ذلك، هذا موجود عندي بيه. عندك عطف؟ عندي عطف موجود هم. ما ارتاحيت لك من اول ما شفتك، مين العطف؟ هي هاي المشكلة، انا شلي شاك بيكم قفاصه يعني. لا لا يعني بس احنا ان شاء الله. بس نشتري ناخذ احنا هم جمله. اي بس انتم خبره. اي. انتم خبره بكل شيء الحمد لله. احنا شنو احنا نفتر هنا وقال ابو العماره المحل الوحيد اللي مفتحينه ها الحجي ابو من انت ما انا ابو فاطمه. اي محمد انت اسمك مو؟ اي ابو فاطمه. وهاي الشغله اذا ما بيها مصداقيه فهي فاشله. اكيد. لا انت بالمصداقيه سولفوا عليه، قالوا محمد ابو فاطمه يبيع جمله ما شو سبح يا سولف. والحمد لله ما دام اكو مصداقيه واكو ناس تعرفنا وثقه فهي هاي احسن سمعه لي. قديم يسولفون. انا من زمن صدام بالاحجار، يعني خبره من كانت العالم ما تعرف الاحجار كيف. اكيد مرت عليك امور اشكال. اسحاق شو عودك اسحاق؟ اسحاق ابن اختي. العفو. نعم احنا شنو يا جماعه اسحاق يعني هم الله بينا بالسعر. المحبس طاح. هذا طاح، هذا نحس الشيطان اخذ لك. زين راح نروح اهلك ابو فاطمه. انت بس سبح ومحابس لو شنو بعد؟ لا اشتغل الحمد لله والشكر، شغلات روحانيه، شغلات هواي يعني عندي اشتغل بيها، شغله قويه بيها ومجربات يعني هواي مجربات. يعني شلون رحمه ابوك فهمني؟ هسه انا مثل ما عجيب. انت نسيت وداعتك والله نسيت. هي اكو خلطه حلوه لتقويه المبايض. حلو. يعني وهاي من المجربات. يعني هسه انت بعد ايش تعرف غير الروحانيات مثل شنو مثلا؟ متعارف؟ يعرف حميده ويعرف خالصي. روحانيات؟ العفو. لا هي اكثر شيء هاي شغلات يعني دارس عليها دراسه. دراسه. والحمد لله يعني مشهور بها. يعني بس تجيك عالم؟ بس لله اي يعني حاليا توقفت. بس سابقا كنت اشتغل بها لله مجانا يعني. مرت بيك مواقف؟ اشكال اللي ما شايفه الشيطان انا. اعطيني شيء سويته الواحد مثلا، سولف لنا سالفه. يعني مره جابوا واحد هنا خيته يزوع دود. الله. اي ايش بيه مثلا؟ يعني هم مشرباته مسويات له، اكثر شغلات هاي يشتغلون بها هذول النسوان يشتغلون بها هذول الادبسزيه. موضوع الظهر. اي يشتغلون بها هذول الناس اللي منحطين شغلات احنا بعد اذا نعرف واحد نلقى لنا واحد نسوي له سحر نجيبه يعني. لا بعد ما اشتغل، قبل كنت اشتغل بها بس بطلت. صدقني لان بها شغلات مو حلوه. مو حلوه. اي نعم بعد انت اعرف. بعد ايش عندك؟ بعد عندي يعني تريد اشتغل، كنت اشتغل يعني اشكال. زين انت الصوغ؟ اي عندي صياغه. حلو. صياغه احجاري. حلو. صوغ هو. انقش على الحجر بنفس الوقت يعني. احنا اثنين ما راح نعرف. بس حاليا لا سويت عمليه العيني فتركت الخط والصياغه بقى. احنا اخوتك ما نعرف نسوق. موفق ان شاء الله موفق. ما نعرف نسوق احنا، شو تعلمنا؟ هو يسوق. انا سمع ثقيل اليوم. محلك هنا انت محلك هسه احنا شوف احنا سالنا قالوا يم مدرسه الفرقان محل محمد ابو فاطمه. حي الحسيني القديم. حي الحسيني القديم يم السوق. ولا جينا عليك. والله انت مش كأنكم قفاصه. شنو؟ لا عمي. لا عمي. لا ها؟ على والدي. يعني مو قفاصه بس يعني شنو ما عندنا فلوس وين نروح؟ قلنا نمر عليك. عامل عامل. تتعاملون اهلا وسهلا. تردون نعطيكم ببلاش نعطيكم ببلاش. والله خير مدت ايديه. هاي وحده. والله خير. شيء ثاني انتم انا كش ما انظركم وكانما يعني ناس ما ادري شنو فيلمكم. يا عم قول مو مريحين. رزلنا بعد. يعني تقريبا. يعني احنا مو مريحين. تقريبا. الله مو صوتك عمي مو صوتك.